لا. اش من تيب دو ديريكسيون اللي قدامكم هنا؟ الكتري هيدروليك. كريماير. كريماي. تكيو البورطابل باش يبان لكم الصوره واضحه وتولي مجبده مزيان. خليو البورطابل واقف تكيو. معاش واقيلا خدام بالبيسي ياك؟ دابا هذا التليفون صافي تكيه جن باش باين مزيان داكشي. دابا عندي ديريكسيون اسيستانس هيدروليك وكاين الكترو هيدروليك وكاينه الالكتريك ياك. لا ديريكسيون اسيستانس hydraulique est montée dans le boîtier de direction et son but est que le conducteur puisse exercer moins d'efforts en changeant la direction. هذا هو الغرض. عارفين احنا انه كنديروا لا ديريكسيون اسيستي باش لو كونديكتور اللي هو السائق يدير واحد المجهود اللي هو اقل. عندنا هنايا دو ديفيرون تيب ديريكسيون اسيستانس هيدروليك complètement aux directions à assistance électro-hydraulique بالزيت ولكن فيها الالكترونيك شويه. اي فوالا هي اللي فيها سميتو لا بومب électrique وداكشي. cliquez sur les types de direction à assistance hydraulique. دابا عندي الاولى والثانيه والثالثه. ديريكسيون اسيستي الكترو هيدروليك هي الوسطانيه. الكترو هيدروليك هي الوسطانيه. هيدروليك الزيت. الكترو يعني هاد البومبه خدامه بالموتور ديال الضوء اذا هي ديال الضوء. ديريكسيون اسيستانس هيدروليك هيدروليك وحدها هي الاولى فيها البومبه كدور مع البولي هي هذه الاولى. وهاد الثالثه اللي بقات الكتريك هذه الكتريك يعني هذاك الموتور نفسه اللي كندوروا به البومبه حيدنا الزيت حيدنا البومبه هذاك الموتور ولينا هو اللي كنديو به كنجيبوا الكريماير هو اللي كاين. السؤال الثاني où peut-on trouver la direction assistée؟ فين غنلقاوها؟ واش في الموتور واش في الرضا واش في الفولا ولا في البواتي ديال لا ديريكسيون؟ كيقصدوا بالبواتي زعما هنايا هاد البلاصه هادي. لا ديريكسيون اسيستي كتكون هنايا غير في هنا في هاد البلاصه هادي. دابا ما يتخاط لكمش هاد كلمه البواتي اللي مستعمله هنايا مع ديريكسيون بواتي اللي عارفين دابا نتوما. راه عرفت شنو وقع لكم دابا نتوما خلطت لكم هذه كلمه البواتي مع البواتي اللي عارفين ياك. لا المقصود بالبواتي هنايا هو هاد لابارتي هذه كامله هاد البواطه اولا هاد السيلندر اللي كتحرك وسط منه الزيت. سي بون. السؤال الثالث quelle est la fonction de la direction assistée؟ شنو هو الدور ديال la direction assistée؟ هو rendre la direction plus dure à manœuvrer هو ردوا la direction plus dure ردوها قاصحة أولا rendre la direction moins dure يعني كنديرو باش تولي رطبة شوية. علاش كنديرو la direction assistée؟ باش نخفضو باش تولي رطبة. باش تولي رطبة هي موان ديور يعني أقل هذا صلابة. أكثر صلابة هي بلو ديور أقل صلابة هي موان ديور. سي بون.
quelle est la différence majeure entre la direction à assistance hydraulique et électro-hydraulique؟ شنو هي الفرق الكبير، شنو هي الفرق اللي هو باين اللي كاين بين ديريكسيون اسيستانس هيدروليك و الكترو هيدروليك؟ شنو هو الفرق اللي بيناتهم؟ البومبا. زيد كمل. البومبا والموتور ديال الضوء. فوالا ايه، ماشي الفرق هو البومبا، الفرق هو كيفاش كندوروا البومبا. اسيستونس هيدروليك كندوروها ميكانيكمون بالموتور كدور مع الكرواو. ايه هذه، وفي هذه والثانيه كدور بالضوء. يعني شنو هو اللي صحيح دابا في هذه الجمل؟ ان موتور الكتريك اونترين يعني كيدور لا بومب هيدروليك dans la direction à assistance électro-hydraulique. أو الجملة un moteur électrique entraîne la pompe hydraulique dans la direction à assistance hydraulique. دابا الموتور كيدوري البومبا في assistance électro-hydraulique ولا في assistance hydraulique؟ كلفتو دابا الموتور كيدور ليا لا بومب في هادي ولا في هادي؟ الكترو هيدروليك. هادي الكترو هيدروليك هي اللي فيها الموتور هيدروليك. اما الهيدروليك لا، هي هذه العاديه. شو الفقره الثانيه؟ ديريكسيون اسيستي هيدروليك. دابا كيعطيونا واحد دابا اش كيبان لك مزيان. La direction à assistance hydraulique opère en utilisant la pression d'huile. كتخدم بلا pression d'huile. La pression d'huile dans la direction à assistance hydraulique varie selon le couple de torsion que le conducteur exerce sur le volant. يعني هذيك البريسيون اللي غاديه كتمشي حسب الجهد اللي دار لو كونديكتور هنايا في الفولون. Une pompe d'assistance hydraulique crée la pression de la pompe اللي كدير ليا البريسيون ديال الزيت. Cette pompe peut être entraînée soit par le moteur à combustion ou par un moteur électrique. هذيك البومبا كندوروها، يعني peut être entraînée هي كندوروها. l'entraînement هو الدوران زعما، soit إما عن طريق لو موتور à combustion يعني الموتور المحرك ديال السيارة، أو لا par un moteur électrique. ياك par les conduites يعني بهاد لي كوندويت هما هاد التيوات. لا بريسيون دويل اكسيون ان بيستون، هاد البيستون اللي يكون في الفيران dans le boîtier de direction. دابا هما سموه هذا هو le boîtier de direction. Ce piston se trouve dans la crémaillère de direction et assiste son mouvement. هذاك البيستون اللي هو هذا كيكون مع الكريمايير، وهذا هو اللي كيكون دوك الجلدات اللي كيحبسوا لي الزيت من هنايا ومن هنايا. هذا سي بون. نمشيو للسؤال الاول. cliquez sur les composantes de la direction assistée. boîtier de direction assistée. هي كاين لي بينيو. boîtier هو هذا كامل فيه البينيو. لا بومب ديال لا ديريكسيون اسيستي، فين هي لا بومب هنا؟ هي اللي كدور اللي ملونه بالخضر. دابا تمشي تكليكي على هاد النقيطه اللي فيها الوسط، شفتوها؟ فوالا ها هي كيطلع لك الاسم ريزيرفوار. راه هي القرعه الليموني هادي. نورمال شراه ساهل ماهل. هنا cliquez sur les composants de la pompe d'assistance de direction.
pompe à palette. Pompe à palette, il y a les palettes هما هاد الريوس اللي فيها. Pompe de direction assistée côté haute pression. في كاين haute pression. في هاد التيو ولا في هذا؟ هذاك شكون فيهم دابا؟ هذاك التحتاني ها هذاك هو هو هذاك ياك الريغيلاتور ديال البريسيون هو هذاك هو هو الكلابي. وي وكوتي اسبيراسيون منين كتجبد من هنايا. هو لابومب علاش هو لابومب. سوغني الفولون يعني غادي ندورو دابا الفولا. حنا دابا ندورو الفولا. باش كنوصلوا للحد اش كيوقع؟ واش هذاك الكلابي كيتحل ولا لا؟ وصل دابا للحد. شنو بان لكم دابا نتوما؟ عاود دور فاش كتوصل الفولا للحد ديال ياك قال لك كلابي هذا واش كيتحل ولا لا؟ انت شوف انا غادي نعاود نوصل لك الحد الاخر. شنو كيدير؟ يتحل pression plus élevée est créée d'un côté du piston. قال لك ودي واحد لا بريسيون كتكون غير في واحد الجهه ديال البيستون بوحدها. وي لا لا فاش نكون غادي ندور la pression est envoyée dans la canalisation du retour au réservoir. لا مش كتقول هذاك الثاني واحد في الصف واحد في لا تكون اللي كيمشي لينا شحال دابا روتور. Cliquez sur les composants dans le boîtier de direction. Boîtier
الديريكسيون هو هذا كامل مقصود به هذا، والبيستون هذا واخا هو ما دابقينهاش، اما راه البيستون فين هو البيستون؟ البيستون هو هذا كيف اللي كيتحرك، هو هذا هو البيستون. Vous pouvez maintenant voir l'intérieur du boîtier de direction. Tournez le volant de direction. Vachement. La pression que غير في واحد الجهة، في واحد le côté. La pression augmente sur un côté piston. غير واحد الكوتي. نسمي دابا البيستون هذا دابا كامل واحد البيستون. سموه بيستون زعما فيه جوج ديال لي طومب، و لو بيستون ايد اكسيوني لا كريمايير، يعني كيعاون باش الكريمايير تحرك. ايه صح هادشي.